معناتها انا ما يعني واقعي، نخدم مع اللاعبيه الواقعية، ما نجيش معناتها في فترة من الفترات باش نحب نبدل المجموعة ولا نبدل هذا في هذا على اساس معناتها دخلت جديد للترجي، معناتها حتى في ماتشات Coupe d'Afrique ولا معناتها ماتشات مهمين كبير، ديما نحاول نحي الضغط على الملاعبيه، ما نخليهمش مضغوطين. نعرف اللي بطبيعتهم باش ينجموا يحضروا ماتشهم، فهمتني؟ au contraire نحبهم يلعبوا، نحبهم يتفرهدوا، نحبهم يعملوا نقولوا احنا جو معناتها بلغتنا العامة وبلغتنا العربيه، mais avec beaucoup de responsabilité tout simplement. دراجي من اللاعبين معناتها الاولانيين اللي كانوا معايا في الترجي من اللي هو صغير برشا، فهمتوا؟ طلعت درجه معينة من احسن لاعبين ولا في تونس. بعدها معناتها بعض المشاكل، وبعد معناتها لان معناتها on n'a pas su gérer ال joueur، وهو بيدو il n'a pas su gérer معناتها الواحد نتاعو، خرج برا، رجع معناتها ما لقاش التوازن نتاعو. je l'espère pour lui معناتها ان شاء الله يلقى التوازن نتاعو مهما يكون. كنا مولادنا راه معناتها سواء في الافريقي او في الترجي او في اي فريق ثاني، انا نعتبر اللاعبين تاع تونس كنا مولادنا ونحبوهم، نعزوهم، نحبوهم يطلعوا لاعلى مستويات، وان شاء الله معناتها يكون في احسن حالاته. نحب اللاعب في الترجي او غير الترجي يكون معي يلعب un football نسميه football juste، يلعب قد قد، يلعب اللي يلزمه يتلعب، اللي موجود على غرار الموجود معناتها في العالم اجمع، فهمتي؟ اذا كل لاعب يولي يلعب حاجة صحيحه و juste معناتها حسب الطريقة اللي تفاهمنا فيها، فبطبيعه الحال الاداء نتاع المجموعة تحسن، نتاع الفريق يتحسن، والنتائج تجي بطبيعتها. Oui, je connais. Je sais que c'est un très bon joueur. Il a fait beaucoup pour l'Espérance. Il a gagné pas mal de titres. Donc voilà, après ça va pas être un duel entre moi et lui. Ça va être un duel entre le Club africain et l'Espérance. Et voilà, chacun voudrait gagner ce match. Et comme j'ai dit, voilà, c'est une bonne préparation pour les playoffs et pour les futurs matchs. لازم مش ما نكونوش ما نهبلوش برشا، ما نركزوش اكثر من اللازم. في الاخر باش يكون ماتش نتاع كوره. صحيح الجمهور يحب كان الانتصارات، والناس كل من يحب يربح الدربي، كيف كيف احنا joueurات نحب نربح الدربي، معناها surtout عندنا اخر دربيات معناها في نحن ربحنا فيهم، donc l'avantage هذا ان شاء الله نحاول نحافظ عليه في الدربي هذا ونفوز عليه. Bon، اسامة joueur كبير والناس الكل تعرف les qualités نتاعو، لكن احنا ما يهمناش في اسامة لا في حتى لا في X في Y. نحن باش نلعبوا على اللعب نتاعنا نحن ونركزوا على لعبنا نحن. صحيح نعطيو قيمة يعني الفريق باش نلعبوا contre النادي الافريقي، صحيح باش يكون دربي، لكن ما يهمناش في les joueurs اللي باش يلعبوا. اهم شيء هو مركزين عليه ومركز عليه المدرب، هو نحن نكونوا حاضرين ونطبقوا اللي قلنا عليه المدرب ونلعبوا 100%. بقدرة ربي نربحوا، معناها ما يقلقناش. لا bien sûr، يعني لعبت قبل انا pointe، مش اول مره، ماهيش خطه جديدة كما يقولوا. صحيح نرتاح sur les côtés، mais وين ما يستحقني سي فوزي bien sûr باش يلقاني في اي poste، و le plus important انا نقدموا الاضافة ل l'équipe. معناتها الديربي في حد ذاته motivation للملاعبي، ما فما شيء معناتها يمكن الملاعبيه الكل تحلم باش تلعب ديربي. ان شاء الله نكون نهار الاربعاء حاضرين كما يلزم، و surtout ان شاء الله نكونوا مركزين باش ننتصروا بالماتش هذا ان شاء الله. مش مشكل معناتها شكون جا شكون خرج، مش ديما يبقى هذاك هو الديربي، معناتها هذاك ال charme نتاع الديربي، ديما اللي باش يكون اقوى mentalement، اللي باش يكون مركز اكثر هو اللي باش يربح. ان شاء الله احنا نكونوا خدمنا خدمتنا، وان شاء الله نزيدوا النهارين هذوما معناتها نركزوا كما يلزم باش نهار الاربعاء نكونوا حاضرين وننتصروا ان شاء الله.